السلام عليكم البنات، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وصحة ومهنيين. نتوما تشوفوا في فيديو تاع نهار اليوم. ماذا بيا ديروا لي j'aime، تخلوا لي تعليق شباب كيما العادة والعوايد. وجيتكم اليوم بواحد الوصفة، بالك راني retard mais وصفه بزاف بنينه، les crêpes croustillantes، هذوك les crêpes اللي يجوا مقرمشين. صح وصفه مليار ناجحة، ديريها وعينيك مغمضين، ما يبانوش قدام هذوك les crêpes اللي مالفين نديروهم، تاع les crêpes هذوك الطريين. هيا ديري j'aime، تعليق شباب. بسم الله. عندي نص لتر تاع الحليب، هكا نص لتر تاع الحليب، درت لها مغرف كبيرة تاع la vanille، مغرف تاع الاكل تاع la vanille، ونخلطها مليح بال batteur حتى يدوبلا ال volume تاع الحليب تاعي ويولي لي شوية ثقيل ويدير هكا الرغاوي. نزيد معاه زوج كيسان تاع فرينه مغربله. نبدا بالكاس الاول، ندير غير بالعقل على دفعات، من بعد نزيد الكاس deuxième ونزيد ندير على دفعات. شوفي تبعي الطريقة برك، بزاف بزاف ناجحين، زهي بيهم ولادك خير من تروحي تشريهم برا، راهم غاليين، هما بنان بصح برا غاليين كي تشريهم. نزيد معاهم مغرف كبيرة تاع مارغرين، حتى زوج مغارف تاع مارغرين ذايبه و باردة، ونخلطها بال batteur معاهم ونخلي هذا الخليط تاعي بجيه. من جهة واحدة اخرى عندي زوج بياض بيض، درت لهم قرصة تاع الملح ونخبطهم. كي نشوف ولا رغاوي البياض البيض تاعي نزيد له 3 مغارف تاع السكر، زوج مغارف عفوا تاع السكر عادي، ونطلع حتى نتحصلوا على مورانغ هكا نيف العصفور كما يقولوا، منقار العصفور. نجيب الخليط الاول تاعي اللي خليته بجيه وندير عليه كمية تاع la meringue هذيك اللي طلعناها تاع بياض البيض، خلط مليح، ومن بعد نزيد الكمية الثانية، تسمى نديرها على en deux fois، نزيد ندير الكمية الثانية. هما بنان وهايلين، sinon فيهم برك واحد المشكل دوك نقوله لكم كي مع الاخر تاع الفيديو. بزاف بزاف هايلين مقرمشين، وصفه كيما هضروا عليها كامل كيما جات ناجحة بزاف بزاف. الحليب نسيت ما قلتلكمش لازم يكون بارد. هاوليك الخليط كيفاش تحصلوا عليه كيما تاع البغرير. الحمد لله. نجيب المقله، هنا المقله تاعي راهي سخونة ودرت بال pinceau، تحبوا ديروا بال pinceau الطريقة شغل هذيك كيما نديروا الديول تاع المقله بال pinceau. انا درت واش ساعدني، درت نص غراف تاع الخليط هذاك وجوزته كيما راكم تشوفوا هنايا. والمقله تاعي كانت سخونة، النار تاعي تكون ضعيفة. تكون بالي الفيديو شوفوا كيفاش يجوا مقرمشين. بصح دوك نعاود نجبد لكم وحده تشوفوها. شوفوا déjà كي راني ندير chocolat à tartiner، شوكولا طالع هاي ليك. شوفوا déjà كي راني باينة بلي حاجة مقرمشه يابسة كيما نقولوا. هاي ليك تكوبا لي الفيديو لتيت انا من نرفد، mais دوك نوريكم وحده اخرى. هاي لي كيفاش درتها في المقله، غير تبدا تحمر نحيها، ماشي شرط نعاود نقلبها طيب من جهة التحتانيه، لا لا طيب لي غير جهة. هاي ليك يابسة مقرمشه الله الله. ونزيد ندير فوقها تكون شوكولاتة الطلاء تاعكم. انا هنا ولادي يستناو غير باش نعطي لهم المغرف. هاي ليك نكمل ندير كامل الشوكولا، يجو مقرمشين قرمش قرمش تاع الصح. وشنو انايا هو كي ديريهم تاكليهم، انا خليتهم العشية يعني بداو يطراو شوية. قلت لكم هذه كنت درتها للسهره تاع ما قبل الاختبارات ومنها l'anniversaire تاع الزوج، تسمى ما كليتهاش هذيك الدقيقة اللي كانوا مقرمشين. شوفوا déjà الموس كيفاش راهو يهبط، خرج خرج عليها. قسمتهم انا قبل، قسمتهم ديكوريتهم باش على بالي من بعد كي نرفدهم direct. ديكورو كيما تحبوا، بواش عندك كيما تحبي. قلت لكم ينتكلوا في هذيك الدقيقة، ينتكلوا بزاف مقرمشين croustillants الله الله. انا كي خليتهم العشية شغل بداو يطراو مقرمشين، بصح بداو يطراو ماشي كيما كانوا مع الاول. هذا هو الخلل برك اللي تما كي ديريهم تاكليهم في هذيك الدقيقة. هاني كيفاش ديكوريتهم. وتحبوا كنت راح ندير شوكولا، شوكولا عيانه اللي استعملتها هذه تاع ماشي à tartiner، à tartiner درت اوبتيلا، وهذه تاع. 5000، هذوك les tablettes اللي يجو 5000. ما حبتش تهبط بالسيف، ومن بعد وليت ما درتش كامل، درت غير شوية وخليتها كيما راهي. ان شاء الله يكون عجبتكم وروحوا مهنيين. الوصفة شوفوا انا نضمنها لكم، تجي ناجحة بزاف. قلت لك وشنو لازم تاكليهم غير تخدميهم، sinon لو كان تخليهم العشية ولا يطرى. bien sûr الشوكولا هذيك راح تطري، والفاكهه هذيك راح تطري les crêpes تاعنا. جاو بزاف بنان ووصفه مضمونه، جربوها ما تندموش. خلوا لي تعليق. حلويات ام سيرين وفيديوهاتها بنان. هذا ما كان.